بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. نيجي عشان نعرف ازاي نغير بعض الاتريبيوتس بتاعة الباتون من خلال الكود. هنضغط على الباتون ضغطتين اهو، هيظهر لنا كود ده اهو، نكتب ما بينه اللي هيحصل لما يتضغط على الباتون. نيجي هنقول اول حاجة في عندنا ميثود اسمها set background. نقول اول حاجة احنا كنا مسميين الباتون ده تيست باتون، هنقول تيست تيست باتون اه تيست باتون دوت set background set background. لاحظوا ان الميثود دي بتاخد باراميتر من نوع color او من نوع متغير color. بنكتب اول حاجة color وبعدين نكتب دوت واللون اللي احنا عايزينه، نقول مثلا بلو او بلاك. هنشغل هنشغل البرنامج. هنلاحظ ان احنا لما نضغط على الباتون غير لنا الخلفية بتاعت الباتون لبلاك. في عندنا خاصية تانية اسمها set foreground. set foreground لاحظوا برضو انها بتاخد باراميتر من نوع color، نخليها يلو مثلا ونشغل. دي هتغير لنا النص بتاع الباتون. طبعا كل الكلام ده احنا عرفناه في الدرس السابق، بس بنعرف ازاي نغيرها من خلال الكود. لما نضغط لاحظوا ان التكست بقى يلو. في عندنا خاصية تانية اسمها set size. set size دي ان احنا نخلي الحجم زي ما احنا عايزين، نخلي set size set size. هنا هنكتب العرض نخليه مثلا 100 والتاني نكتب مثلا 200. هنا الطول. هنيجي ونشغل قفلنا البرنامج ده عشان نشغله تاني. هنيجي نشغل هنلاحظ ان احنا لما نضغط على الباتون ابعاده هتختلف بقى 100 في 200. في عندنا خاصية تانية اسمها set text. set text دي بتخلينا نتحكم في التكست بتاع الباتون. نخليه مثلا بدل ويلكم نخليه مثلا لازم التكست يتحط بين علامتين تنصيص، نخليه مثلا ويلكم تو إجابة. وهنشغل البرنامج هنلاحظ ان احنا لما نضغط عليه التكست اتغير. تكست اتغير بقى ويلكم تو جافا. في عندنا حاجة تانية خالص اسمها جيت. احنا من ساعتها عمالين نشتغل على set، بيسموها setter and getter. set يعني هات، قصدي set يعني خلي الاتريبيوت اللي اسمه تكست كذا. set size يعني خلي الاتريبيوت اللي اسمه size واحنا بنحدده. طب get يعني هات قيمة الاتريبيوت اللي اسمه كذا. لو عملنا مثلا كمان باتون صغرنا ده شوية وشلنا الايكون اصلا، شلناها عملنا باتون تاني، حطينا كمان باتون هنسيبه زي ما هو. نيجي مثلا نقول لما نضغط على الباتون ده نقول على الباتون التاني، احنا طبعا مغيرناش اسمه، نغير اسمه علشان نقدر نشتغل عليه. نخليه مثلا هنا نغيره من هنا، نخليه نخليه تيست باتون 2 تيست باتون 2 ونضغط انتر. دلوقتي بقى اسمه اللي هنستعمله ب تيست باتون 2. دلوقتي لو حطينا
لو شلنا السطر ده وكتبنا تيست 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 باتون تو دوت set اهو، كل ده اللي احنا قلناه دلوقتي set background، هو بياخد باراميتر من نوع color. نكتب هنا test button dot get background. دلوقتي احنا بنقول له خلي الباك جراوند بتاعت الباتون تيست باتون 2 خليها الباك جراوند بتاعت التيست باتون بس. يعني دلوقتي جيت يعني هات القيمة بتاعت الباتون كذا، جيت يعني هات، وست يعني خلي. يبقى احنا بنعمل ست للباك جراوند بتاعت الباتون التيست باتون 2، بنخليها التيست باتون دوت جيت الباك جراوند، يعني ناخد الباك جراوند بتاع التيست باتون ونخليه الباك جراوند بتاع التيست باتون 2. نيجي نشغل اهو اهو، ده عندنا باتون عادي، ده عندنا باتون تاني. لو ضغطنا عليه اهو خلى الباك جراوند بتاعت الباتون ده نفسها هي الباك جراوند دي. طب لو قلنا مثلا هنا get for ground، هنا كتبنا get for ground اهو كده، بنقول له هات لون النص بتاع التيست باتون ويخليه لون الخلفية بتاع التيست باتون 2. معلش انا عارف ان الكلام ده صعب، بس علشان نقدر ندي امثله اهو. اللون بتاع التيست باتون لونه احمر، لو ضغطنا عليه اهو خلالنا الباك جراوند حمرا. في عندنا مثلا نقول set get size، مثلا نقول هنا نمسح الكلام ده ونقول مثلا test button 2 dot set size اهو، ونقول نسيبنا من دي دلوقتي، او ممكن نقولها دلوقتي، نقول مثلا test button dot get والتانية نقول له test button test button dot get. دلوقتي لو شغلنا اهو دلوقتي بنقول له هات الطول العرض والطول هنا بتاع التيست باتون. لو ضغطنا اهو بقى نفس الحجم بتاعه، بقى نفس السايز. في عندنا السيت تكست، ممكن نخليها مثلا سيت تكست اهو، سيت تكست، ونقول مثلا تيست باتون دوت جيت تكست. دلوقتي هيخللنا التكست بتاع التيست باتون 2 هو نفس التكست بتاع تيست باتون اهو. لو ضغطنا نلاقيه بقى ويلكم. ممكن نخليها اي حاجة تانية، ممكن نخلي سيت فونت، اي حاجة، بس دلوقتي يعني علشان كمثال. صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.